Salut mes potes, j'espère que راكم ملاح. جيتكم اليوم بune vidéo اللي demandez لي بزاف هذا لو جور تاع فيديو اللي ندير لكم بهم دي سوان que ce soit des masques des gommages عفايس اللي نقدروا نديروهم في الدار ساهلين اي تو. دونك يعني وجدت لكم on va dire سلسله من لي فيديو اللي ان شاء الله نحطهم لكم شاك سيمين. نحط لكم اون فيديو وصفات جدد حاجه جدد اي افكار جديده. المهم انا حنسيي في هذا الفيديو ما نهضرش بزاف بالفرنسي باسكو عندي هضرتي شويه سبيسيال. يعني كاين بزاف بنات اللي يديروا لي لا ريمارك je suis pas parfaite en français ومانيش نقول هكاك non pas du tout. c'est juste que عندي j'ai tendance à ce نخلط ما بين اللهجه يعني لهجتنا نورمال بالدارجه ديالنا و نخلط لها الفرنسي تما نهضر عربيه ونخلطها بالفرنسي. دونك حنسي نبدل rien que pour vous وان شاء الله ديجا مي فوالا j'espère vraiment que حنقدر ساشي كان حندير دي زيفور و فوالا. دونك نخليكم مع لا فيديو. دونك اليوم راح نديرو ان نيتواياج دو بو تنظيف عميق للبشره تاع الوجه ديالنا. انا اخترت مكونات بساط تلقاوهم كامل بيت جو بونس واذا ما لقيتهم تقدروا تروحوا تشروهم غابيدمون يعني ماشي حاجه صعيبه ولا ماشي مكونات صعاب ما تلقاوهمش ولا. دونك نبداو. الحاجه الاولى لازم البشره ديالنا تكون نقيه. تسمعنا مانيش دايره مكياج ماني دايره والو. لازم تكونوا نحيتوا المكياج ديالكم غسلتوا بالغسول ديالكم بلوجين نيتوايون ديالكم تكونوا جوزتوا على وجهكم. و انا لهنايا سي بون وجهي راهو نحيت المكياج راهو نقي غسلتو ايتو ودوكا جو في ابليكي هذايا. انا رايحه نحط على وجهي هذا الماء تاع الرز اللي كنت وجدته صباح. دونك ديك نوض صباح حكمت شويه تاع الرز رميت عليه الماء وخليته هكذا ودرت له ان فيلم اليمونتير هكذا من الفوق وخليته باش يطلق هذاك جبر ربي نشا اذا مانيش غلطه. دونك فوالا تستعملوه كيما ان تونور ولا اون لوسيون تونيك. فوالا اون يفا تو سويت. دونك انا لهنايا خديت هذوما لي كاري هذوما تاع القطن هذوما المربعات القطنيه و نتربي عليهم شويه تاع هذا الماء فوالا هكا ونمسح بهم وجهي كامل باش نحي هذاك البقايا هذيك بالك بقاو لي شويه بقايا هذوك تاع المكياج ولا الاوساخ اللي تكون ما تنحاتش كامل اون فادير في الغسيل. فوالا راني كملت ما مسحت وجهي كامل. دونك اون فوا كو هنا البشره ديالنا راهي نقيه كامل وخلاص عبالنا بلي ما بقى فيها والو نجوزو الحمام البخار. هذه هي نورمالمون. دونك نجوزو لو فان دو فابور ديالنا. هنايا كنت خديت ان بول حطيت فيه ولا زفيحه حطيت فيها المعدنوس ومن بعد نصب عليها الماء سخون. المعدنوس معروف باللي فيه البوتاسيوم ولا فيتامين سي راهم رايحين يقضيو لنا على لي بوين نوار اي اون بليس دو سا يعطينا ان ايفي بونمين للوجه ديالنا ولا البشره تاع الوجه ديالنا باسكو فيه لا فيتامين ا و اون بليس دو سا il est vraiment adoucissant ويعني يرطب لنا تاني البشره ديالنا. على بها حنا نستعملوه لا فابور ومعروفه بلي لا فابور يعني تدخل في المسامات هذيك اي دونك راهي رايحه تنقي لنا هذوك المسامات وتقضي لنا على لي بون نوار كما قلت لكم في الديب. دونك فوالا اون فوا ما درنا الحمام هذاك البخاري ديالنا والمسامات ديالنا تحلو وتنقاو اون بروفوندور. هنا واش نديرو نحكموا هذا المربع تاع القطن ديالنا. دونك انا هذا بزاف كبير دونك حنقسمو هكا على زوج وراني رايحه نعبز هكذا باش يخرجوا هذوك لي بوين نوار ولي زامبورتي. بون ما نضغطش بزاف غير شويه برك. فوالا اون فوا ما كيما وريت لكم نقينا بيان المسامات ديالنا وخلاص راهم تو بروب. دوكا نجوزو ديريكتومون للكوماج ديالنا.
للقماش ديالنا رانا حين نحتاجو لا بودر ديال الروز. انا هدايا حكمت الروز ديالي كان عندي في الدار ورحيته في هذيك الرحايا تاع لي زيبيس. دونك لهنايا ناخذ مغرفه تاع قهوه معمره، ونزيدو مغرفه تاع العسل الحر. العسل الحر معروف بلي يرطب البشره، يضويها، يعطي لها لمعه هايله. ونزيدو عليها تاني القارص. دونك لهنا رانا رايحين نديرو الكوماج ديالنا كما هكا في يدينا، نفركوه ولا ما بيش كيفاش نقولوا يعني نحكوه فوالا، نحكوه ما بين يدينا، ومن بعد ديك نحطوه على الوجه تاعنا، نديرو دي موفمون هكا سيركولير. بون البنات هذا لو كوماج فيه القارص، وجميع حاجه فيها قارص ما ديروهاش في النهار باسكو القارص مع الشمس يدبغ. دونك فو جامي ديرو ان ماسك ولا ان غوماج ا باز دو سيترون يعني فيه القارص، ومن بعد تيك تخرجوا به سي تري موفي ابري enfin سينو ينوض لكم لي يخرج لكم هذوك لي تاش برون، هذوك البقع الداكنه هذوك في الوجه. نروح بالعقل باسكو هنا ماناش دايرين سكر باردون، السكر يذوب بصح الرز هذايا ما يذوبش. دوكا نروحو نشلو بالماء دافي ونعاود نولي لكم. دوكا ندوزو للماسك. الماسك ديالنا نحتاجو مغرفه كبيره تاع مايزينا، جو تاع نص حبه قارص، مغرفه كبيره تاع عسل حر، مغرفه كبيره تاع ياغورت ناتور. الحاجه الاخرى اللي رانا رايحين نستعملوها هي هادوما لي كابسول تاع لا فيتامين او. هادوما تقدروا تلقاوهم يتباعوا في لا فارماسي فاسيلمون، ويديروا واقيلا 22,000 في البواطه، وفيها دو بلاكيت دونك تشد لكم. بعد ما درنا تقشير البشره ديالنا خلاص، يعني نحينا كامل هذوك الخلايا اللي كانوا ميتين، هذيك لا بو مورت ايتو باش تتنقى الخلايا. المهم دوكا ندوزو للماسك. الماسك علاش نديروه باش نغلقوا به المسامات ديالنا ويزيد يغذي لنا البشره ديالنا. نحطو على البشره ديالي ونخليه 20 دقيقه، ومن بعد نغسل بالماء البارد. وكان هنا ما عنديش بانسو، فراني رايحه نستعمل يديا باش نابليكيه. هذا الماسك بزاف مغذي للبنات، بزاف سورتو اللي عندهم لي بو سيش، سورتو دوكا رانا يعني برد الحال ورانا في يعني على ابواب الشتاء، ف يعني راني عربيه افون ف ديروه هذايا بزاف مليح، خطره في الاسبوع ولا مرتين اذا عندكم فريمون الوقت، راح يفتح البشره ديالكم، راح يمدلها اشراقه و اون بو فريمون اكلاتون. حسوها ماشي ديك لا بو عيانه فاتيغي تو. ني سامحوني اذا الماسك راهو يتقاطر ايتو، مي الله غالب. واللي ما عندهمش بانسو كيفاش يديروا؟ لازم يكونوا توتيا. شحال هايل هذا الماسك، نموت عليه. نحطو شغل تحسوا بلا شغلكم ديروا كريمه ماشي شغلكم ديروا ماسك. فوالا انا الماسك هذا كما قلت لكم راح نخليه 20 دقيقه، مور ما يجوزوا هذوك ال 20 دقيقه نروح نغسلو نعاود نولي. دونك فوالا البنات، ابخي ما درنا الماسك ديالنا خلينا 20 دقيقه ورحنا غسلناه، خلاص لابو ديالنا راهي هايله تهبل فريمون البنات. جو فو كونساي ننصحكم اسكو ديروا تبعوا كامل الخطوات اللي وريتهم لكم، وتجربوا هذا الكوماج وهذا الماسك، و جو فوز اسور بلي
الريزولتا حيكون بزاف هايل، راح يعجبكم راني سيغ باسكو لا بو ديالي راهي كي تاع البيبي وان بليس راهي تبان بلي راهي فريمون بيضه. دونك انا لهنا الخطوه قبل الاخرى كامل راح نجوز هديه هذا الكلاصون الثلجه هاديه على كامل الوجه ديالي. راح البشره ديالنا راح اوفان لابو ديالنا ولا البشره ديالنا راح تشد روحها اكثر وحيتغلقوا هذوك المسامات اللي حليناهم من قبل بالبان فابور وبالكوماج ايتترا. مالغري الماسك يغلق بصح ماشي كيما حاجه فريمون بارده كيما الثلجه هاديه. نركزوا على هذه المنطقه باسكو هذه هي اللي جينيرالمون المسامات يكونوا مفتوحين بزاف في هذه المنطقه هذه. يعني حميمه راني بارده مي بون. دوكا نفوتو للترتيب تاع الوجه ديالنا. انا حنستعمل هذه شبيطه حيتبان لكم، يعني راهي تبان مكتوب سيتافيل هايلك. هذه لا كريم بزاف مليحه، هضرت لكم ديجا عليها وحزيد نهضر عليها. سي اون كريم هيدراتونط. كاين تانيت سمحوا لي، كاين تانيت لا لوسيون هيدراتونط بزاف هايله تانيت انا نستعملها لوليدي. دونك نقدروا نستعملوها تانيت لي بيبي. خليتها له ليه كانت عندي وحده دونك هو يستعمل لا لوسيون وانا نستعمل لا كريم هيدراتونط. البنات لا كريم هيدراتونط تقدروا تخلطوا لها لا فيتامين او. بيان شتو هذوك لي بيتيت كابسول هذوك الصغاور هذوك اللي كنا نخلطوهم في لي ماسك ديالنا يدو هذوك بزاف هايلين يتباعوا عند لا فارماسي ماشي غاليين و سي ان سوان اون فادير انتي اج نقولها بالعربيه مي باش ما يخرجوناش هذوك التجاعيد يعني هما يخرجوا مي نقصوا منهم. انا ماهيش راح نديرها يعني انا ما شفتوني ما درتهاش في الكريمه المرطبه ديالي خاطرش كنت استعملتها ديجا في لي ماسك وحطيتها يعني ان بو بارتو هذيك الفيتامين او. فوا ما رطبنا لابو ديالنا وراهي هايله تهبل. دونك لهنا نفوتو ديريكتومون للترطيب تاع الشفايف ديالنا. انا هذايا كنت خدمته وحدي، اذا راكم حابين نوري لكم كيفاش خدمته وكيفاش نعتني بشفايف ديالي في موسم الشتاء قولوا لي اون بار دانفو قولوا لي اون كومونتير ونديرها لكم افيك بليزير. تعرفوني شويه على بالي بلا نخلط بزاف في الهضره اليوم من الغالب راني نسيي نركز على نهضر غير بالعربيه. البنات لحقنا لافات على فيديو. جيسبر فريمون كتكون عجبتكم، كيكون عجبتكم هادو من الوصفات اللي وريتهم لكم اليوم. جيسبر فريمون كيكون رايحين تجربوهم باسكو فريمون بزاف هايلين. انا جو في دو غرو بيزو ونقول لكم على بروشين ان شاء الله. تشاو